عسلامة يا جماعة. باهي أنا عملت افونسمون صغير في الويب سكرابينغ، حابين نبارطاجي معاكم الخدمة متاعي بالك تعاونكم شوية. باهي قال كل شي راهو خدمتي هذي فيها ضربية فلسيف، ثما برشا حاجات خدمو كيما بقيت نبرمج فيهم برشا، معناها سي سور مازال تتحسن الخدمة، مي بون في الآخر وصلت للريزولتا اللي حاجتي بيه. باهي هاو باش نعطيكم شنو هما لي زيتاب تاع اللي بيهم الكل. باهي من اللول امبورتيت البيوتيفول سوب بيز فور هذايا، امبورتيت ريكويستس. باهي من بعد باش نعملو السيت نتاعنا روكيت جيت. باهي حطيت السيت نتاعي اليو ار ال نتاع السيت اللي باش نخدم عليه اللي هو باب نت، حطيتو فيه فاريابل اسمها باز سيت، وعملت فاريابل ريسبونس فيها الجيت ريكويست نتاعي من السيت هذاك. باهي لهنا الريبونس باش نشوفو ستاتيو نتاعها، اذا كان رجعت لي 200 معناها راهو الروكيت جوها باهي وكل شيء مليقل، كان رجعت لي 404 ولا 400 راهو ثم باد ريكويست. باهي رجعت لي 200 معناها امورنا مليقل. باهي توا عملت فاريابل جديده اسمها html فيها الكونتوني نتاع الباج هذيك اللي الباج داكوي نتاع السيت نتاعي. باهي حطيتها في فاريابل اسمها html. توا باش نفيشيو html هاو كيما نشوفو هنا، هذا الكونتوني نتاع الباج هذيك الكل. باهي توا باش نعملو beautiful soup object. beautiful soup object نعديولو دو بارامتر اللي هو كود html، ونعديولو البارامتر الثاني اللي هو البارسر. عندنا تروا تيب نتاع بارسرز، عندنا LXML HTML سامبليب و HTML بارسر. احنا لهنا باش نخدمو بال HTML بارسر. باهي اما هو الاخر LXML خير في ذلك. باهي وباش نحطها توا الكونتوني هذاك HTML باش نحطو في فاريابل objet beautiful soup في فاريابل اسمها soup. باهي توا باش الكونتوني HTML هذاك اللي جبته باش نسجلو في فيشي، باش نعمل فيشي اسمه babnet.html ونسجلو في الباث نتاعو. انا نختار الشوما اللي باش نسجل فيه كيما هكا with open، ونحطلو الباث رايت مود بينير وسميتو فايل، ولهنا اللون كودينغ utf8. باهي نثبتو في الدوسيي هاو تسجلت لي لهنا باج ويب html. باهي لهنا تشوفو سوب شنيا فيها، هاي فيها الكود html بتاعو. هذه هي تو الفاريابل سوب اللي باش نخدمو عليها الخدمه الكل. باهي اذا كان نحن نحبو نلوجو على اي اوبجي في الباج نتاعنا، اي تاغ، عندنا الفونكسيون فايند تعديلها السوب بوان فايند تعطيه اسم الاوبجي اللي حاجتك بيه. نحن مثلا نلوجو على سيكشن، يخرج لك اول سيكشن تعرضو، اول سيكسيون تعرضو في الباج ويب هذيك. مثلا نحبو لي سيكسيون الكل يرجعهم لي، نعديلو find all خرج لي السيكشن اللي ثما في الباج هذيك الكل. باهي هذيا هي خدمتنا الكل راه باش تكون بهذاك. باهي هنا نحنا تو اهم حاجه في الباج نتاعنا، لحظه نعمل عليها طلة. الباج هاي نتاع بنيت تدخل تلقى الاخبار. باهي الباج هذيا جيست فيها لي تيتر، نحنا حشنا بالتيتر وحشنا بالتكست نتاع الارتيكل. باهي مثلا ننزلوا على هذايا باش تعدينا الباج اخرى فيها التيتر هذاك نفسه وفيها التكست اللي حشنا ليه. باهي دونك نحنا حاجتنا توا خدمتنا الكل باش تكون على تاغ ا، باش نعديلها سوب بون فايند اول باش نلقى اللي عندي الكل، تاغ ا اللي عندي الكل نحطهم في فاريابل اسمها لينكس. باهي رجع لي هو لي باليز الكل اللي في الباج هذيك. باهي نشوفوا قداش عندنا من تاغ ا في الباج. عندنا 386.
لاحظ نزيدو نعملو طلع لهنا، خلينا نرجع لهذه ما فيهاش حتى خبر، ما فيهاش لا تيتر لا خبر، معناها مش اللي تاج اللي الكل حاجة به. لهنا أهم حاجة في الويب سكرابينغ انك السيت نتاعك تفهمو على الاخر، هذاك علاش لازمك تفليه قبل ما تبدا كل شيء. به نعملو انسبكتي، به نمشيو نشوفو اي اخبار، مثلا هذه سيليكسيونينا لهنا. به كيما نلاحظوا لهنا عندنا في التاج عندها اتريبيو شريف كهو فيها اللين اللي باش تهزنا ليه اللين ذاك، ما عناش لا كلاس لا اي دي لا شيء باش ريكيبيريو بي. عندنا الأ في وسط امبليكي في وسط لاج دو، لاج دو اللي فيها كلاس نتاعها بوست تايتل ميديوم ارك. باهي هذي نخليوها على جنب، نمشيو نشوفو خبر اخر. شوفو مثلا كيف الأ ما فيهاش كلاس، اما كونتينيو في وسط هاج دو كلاس نتاعها بوست تايتل ارك، الاخر ميديوم هذايا بوست تايتل ارك. نزيدو نشوف هنا عندنا اخبار صغار. كيف الأ كونتينيو في وسط هاج دو، هنا بوست تايتل سمول. باهي انا بعد ما بربشتو على الاخر السيت لقيت اللي عندي تروا كلاس اللي باش نخدم عليهم نتاع الهاش دو، اللي هو تايتل سمول تايتل ميديوم. باهي نرجع لهنا، نحنا شفنا لهنا فايند اول نجمو نعديو اتريبيو واحد اخر اللي هو الكلاس ولا الاي دي. لهنا انا عملت فاريابل اسمها x1 soup.find all باش نلوج على ما عادش نلوج على خاطر قلنا باش تعطيني حاجات ما حاجتيش بها، باش نلوج على اج دو اللي الكلاس نتاعهم بوست تايتل ارب. رجعت لي 49 اج دو، يعني عندي 49 خبر تابعين الكلاس هذا. باهي قلنا نحنا عنا تروا تيب نتاع اخبار، عنا التايتل وعنا التايتل ميديوم وعنا تايتل سمول. باهي كيف عملت اكس 2 باش نحط فيها التايتل ميديوم، فيها 38 اليمون هذه 49. كيف عندي اكس 3 فيه 57. هنا نشوفو الكونتوني نتاع الاكس 1. اكس 1 هاو كيما نشوفو لهنا توا رجعت لي اج 2 في وسطها الأ، ورجعت لي لي تيتر نتاع لي زارتيكل الكل. باهي كيف بالنسبة لإكس 2 كيف إكس 3. باهي أنا لهنا توا ريكيبيريت الأخبار لي تيتر نتاع الأخبار اللي في الباج هاذيك الكل. باهي نحب نلمهم مع بعض، عملت فاريابل اسمها إكس كات حطيت فيها إكس 1 وإكس 2 إكس 3، نشوف اللونغور نتاعها عندي 144 تيتر نتاع ارتيكل في الباج هاذيك. باهي لهنا توا عندي الاكس كات التيب نتاعها ليست. باهي نباركوريو الليست هذيك، عندنا البوان تكست ترجع لك ليليمون نتاع الليست سو فورم دو تكست، معناها تنحيك الباليز تنحيك الهاش دو والا والكل هاك. بوان تكست تعطيك حاجه واضحه من الاخر. هاهما هذوما لي تيتر نتاع لي زارتيكل اللي عندي الكل 144 تيتر. باهي لهنا تو كي باش نمانيبيليوهم تو هذوما نحن لي زارتيكل بالليسته صعيبه شوي، ديما ماذا بينا نخدمو بيوتيفول سوب اوبجيكت، المانيبيولاسيون تاعهم تكون اسهل برشا. باهي عملت لهنا فاريابل، عملت فاريابل اسمها بيوتيفول سوب، عديت لها بريمي بارامتر الليسته نتاعي حطيتها في سترينغ خاطر البيوتيفول سوب ما يقبلش ليست بارامتر، حطيت لها دوزيام بارامتر البارسر اللي باش نخدمو بيه اللي هو الاتش تي ام ال بارسر. باهي حسبتو توا من التيب نتاع باش نلقاوه بيوتيفول سوب اوبجيكت. باهي توا نحنا باش نبقاو نخدمو كان على هاذوما ما عادش نخدمو على باج كامل، متهمنيش الباج كاملة،
يهمونا كان هذوم اللي فيهم لي ليان للاتاك. به هذه صحيح كتبت لي به. عملت فاريبل اسمها لينكس فيها ا به. انا لاحظ لينكس ا اش فيها هاش 2 تاج هاش 2 فيها تاج ا. انا توا نحب نتخلص منها الهاش 2 هذه، نحب يبقى لي كان دوك هذوما ما يهمونيش. تو انا ما يهمني كان خاطر علاش فيها التيتر نتاع الارتيكل وفيها اللين اللي باش ندخل به. نمشي نخدم على هذيك find all عطيني اللونغور هاك 144. عندي 144 ارتيكل. نعملو طلع لينكس هاك beautiful soup object. نافيشيو اللينكس باش نثبتو اللي كان الهاش 2 تنحاو. effectivement لقاونا كاين باهي برشا. لهنا كيف عنا التكست لهنا السوق كامل، لهنا الباج كامل باش نفهمو التكست بالكدا اوفر كيفاش نحاو التاج الكل تنحاو. جوست يكتب لك الكونتوني نتاع الباج، ما يكتبلكش لي باليز. باهي قلنا نحنا عنا اللينكس فيها لي باليز الكل عنا. نمشيو نخدمو مثلا نشوفو اللينك سيتس. لينك سيتس هو عنا في وسطو التيتر ومعاه الهاشريف نتاعو. لهنا عندك لوبجي الفاريابل لينك تعديلها لي زاتريبيو نتاعها اللي في وسط الباليز. نحنا عندنا اتريبيو واحد اللي هو هاشريف، عطيناه لينك دو هاشريف يرجع لك الهاشريف نتاعها. كيما نلاحظوا لهنا اللين هذا ما عنده حتى معنى. نعملو له كوبي ما يهزني حتى بلاصه هذاك خاطرو على خاطرو لين رولاتيف يو ار ال رولاتيف. باهي شنو هي الحل للحكايه هذيا؟ لازمنا نلصقوه للباز اللي هو السيت نتاعنا. باش نلصقوه باش نستعملو يو ار ال جوين نبورتيوها. باهي السيت نتاعنا هو نفسه هذا، جوست باش نزيدو وراه هذا بارتي هذا وراه. باهي رولاتيف باش عملنا فاريابل جديده اسمها رولاتيف يو ار ال حطينا فيها اللينك هذه رولاتيف. باهي عملنا فاريابل جديد فول يو ار ال باش نلصقو فيه الباز ونزيدوها رولاتيف. هاك يو ار ال جوين باز سايت رولاتيف يو ار ال. توا نثبتو باش نلقاو اليو ار ال نتاعنا كامل. نثبتو منو يو ار ال فاليد. باهي نتعدي توا باش نخدمو خدمنا على لينك واحد بركا نحنا جربنا عليه. توا لازمنا باش نخدمو على لي يو ار ال اللي عندنا الكل اللينكس الكل. باهي لهنا باش نستعملو ليست كومبريهنشن فور ال ان لينكس باش نباركوريو اللينكس هذوما الكل. باش نعملو من كل لينك باش ناخدو الهاشريف نتاعو باش ناخدو كاللين رولاتيف تاع اللينك الكل. رجعولي كالرولاتيف الكل. باهي حطيناهم نحطوهم في فاريابل رولاتيف يو ار الز كيف ليست كومبريهنشن باركورينا الوحدين الكل وحطيناهم في تابلو. هذه ليست تو فور يو ار ال جوين كالعاده ليست كومبريهنشن كالعاده فور يو ار ال رولاتيف يو ار الز باش نعملو لها جوين. هنا كيف حطيناهم في ليستا. عندنا توا ليستا فيها 144 لين كامل يهزنا السيت اللي حشنا بيه. ثبتوا من لونغور هو 144. لهنا وصلنا لشطر الخدمة. يسوفي معناها ريكوبيرينا لي لين اللي حشنا بيهم. لهنا وصلنا عملنا شطر الخدمة. توا شنيا ليتاب الجاية؟
خديتو 144 هذوما 144 لين هذوما نشدوهم بالواحد بالواحد، ندخلو اللول ندخلو ريكيبيريو منو التيتر وريكيبيريو منو التكست نتاع الارتيكل بالواحد بالواحد 144 لين. باهي كيفاش الفازة هذايا؟ باهي لهنا import time شنو هي حكايتها حتى نرجعو لها import time. باهي نحنا كي باش نسكرابيو سيت باش نبداو نبعثو في لي ريكيت get وترجع لنا الريبونس. باهي هو كان تعرفوا كالفاز نتاع الكابتشا كي تدخل لاي سيت يقولك جو سوي با ان روبو، هذيك شناهي حكايتها؟ هذيك باش ثما فيتاس معينه نتاع ريكيت تاع لي دوموند نتاع ريكيت يليميتي لك النومبر دو ريكيت، معناها ما لازمكش تفوتها سينو يفيق بيك انت مش يوتيليزاتور نورمال، يفيق بيك اللي انت روبو، دونك يليميتي لك النومبر دو ريكيت اللي عندك. نحنا كيفاش نحلوها المشكله هذه؟ نامبورتيو تاي و اونتر كل ريكيت و ريكيت نعملو تايم بوينت سليب، تستنى مثلا نعرفش 1 سكوند ولا 3 سكوند ولا اللي هو باش هكاك ما يقصش عليك الباركور نتاع السيت هذاك. باش نعملو نحنا البوك لهنا باش نباركوريو لي ليان هذوما الكل. باش نعمل دو تابلو دو ليست الاولى باش نخبي فيها لي تيكست نتاع لي زارتيكل الكل، والليست الثانيه باش نحط فيها لي تيتر نتاع لي زارتيكل. هذايا عندي كونتور انيسياليزي على 0. نبدا فول يو ار الز كان تذكروا هما هذوما 144 فور يو ار الز تايم بوان سليب اونتر كل روكيت و روكيت يبقى يستنى 1 سكوند. خديت فاريابل اسمها نوت ريسب فيها باش ناخو معناها فيها الروكيت. باهي اذا كان الستاتيو نتاع الروكيت هذيك 200 جاونا به نتعدى باش نعمل نكتب يو ار ال نيميرو هكا اي بوان بلس 1 هذيك مثلا الروكيت نيميرو 1 ويكتب لي اليو ار ال نتاعو جوست افيشاج هذايا إلس خرج لي ميساج ديرو يقول لي راهو ثم حكايه مش ماشيه وكوميم يقدم لي الكونتور نتعدى يعني اللي بعد وكيف كيف نعاود نبعث روكيت اخرى. باهي نوت اش تي ام ال عملنا فاريابل اسمها نوت اش تي ام ال نحطو فيها الكونتوني نتاع الباج هذيك. توا دخلنا الباج الاولى حطينا الكونتوني. باهي الكونتوني هذاك نردوه بيوتيفول سوب اوبجيكت هاو عديناه نوت يو ام ال عديناه البارامتر الاولى البيوتيفول سوب ولهنا التيب نتاع البارسر اللي استعملنا المره هذه اليكسيميل. باهي تو باش دخلنا للباج صاي هاو مادام وصلنا لهنا ستاتيو 200 دخلنا للباج نتاعنا باش نعملو تو ناخدو التايتل عملنا فاريابل اسمها نوت تايتلز نوت بوان سوب نوت سوب اللي هي هذايا بيوتيفول سوب اوبجيكت تاعنا فايند اول باش نلوجو به. خلينا نرجعو للباج نتاعنا مثلا دخلنا للارتيكل هذا. به كالعادة لازمك تفهم الكود نتاع الباج نتاعك. شو نشوفو التيتر فين موجود؟ التيتر موجود في وسط هاش دو كلاس بوست تايتل ار. باهي ونشوفو التكست فاش موجود. كي نشوفو لهنا التكست لاحظنا ما ثماش باليس بي هكاك تكست مسيب في وسط ديف كلاس انتري كونتنت عربي. باهي لهنا هانا حاشين نشتغلو عليه معناها التكست على الديف هذايا والتايتل على لاج دو. باهي find all h2 في اللي عندها كلاس post title array. هنا كلاس علاش نحطوها اندرسكور خاطر كلاس هكايا مو ريزيرفي في البايثون دونك نزيدوها اندرسكور. باهي post title array وكيف كيف عملت فاريابل جديد اسمها node parse اللي هي find all div في الكلاس entry content array. باهي هذايا خديت التيتر نتاع الباج هذيك ولهنا خديت التكست نتاع الباج هذيك كالعاده كل نحولها نعملها كونفيرسيون في التكست باش تكون ليزيبل اكثر ونحي لي تاغ اللي عندي في الباج هذيك. باهي حطيت التايتلز في تكست 1
التكست نتاع تايتلز والتكست نتاع الارتيكل حطيته فيه تكست. باهي لهنا توا اهو معنا الليست هذوما كنت تفكروهم باش نبدا كل مره نعمل اباند ليها تيتر الاول تيتر الثاني تيتر الثالث تكست الاول تكست الثاني تكست الثالث. باهي هاي par text point append text par title point append text 1 ونقدم الكونتور نتاعو. لهنا كملنا الباج الاول من بعد نتعداو الباج اللي بعده وهكاك حتى نكملوا 144 باج اللي عندنا. باهي لهنا جوست نحيو تايم بوينت سليب باش في صافي تتعدل يعني خاطر جربتها من غير سليب تعديت امورها مليك. كان عملت لك مشكله تحط هذه تايم بوينت سليب سينو باش تبقى خاطر نيكزيكوتيو كيما تشوف قاعد يباركوري تو في اليو ار ال اللي عندنا الكل حتى لين نكملهم 144 ويخدم في الخدمه هذيك يدخل ياخذ تيتر يحطه في الليسته وياخذ تكست يحطه في الليسته الاخرى. بي صاي كمل كملوا 144 ليان تخللهم. باهي نثبتوا توا في التايتل الاول اللي هو رجل الاعمال شنو باهي باراجراف اكاديمي. باهي نمشيو نثبتوا ندخلوا ليا مثلا الاول بالكل نحبوا نثبتوا نحن اسكو معناها مقابلين بعضهم ولا لا. باهي هاو رجل اعمال تكست اكاديمي ابعا حزب البديل التونسي ثبتوا اكاديمي ابعا حزب البديل التونسي. باهي جاونا باهي مقابلين بعض. باهي لهنا عندك كان تشوفوا لهنا اش رجعتنا ليست نحن منحبوهاش ليست نحبوها سترينج باش نبدلوا هدايا. هاي عندنا الميثود جوين باش مازلنا نخدموا توا على التكست الاول كهو باش نجربوا عليه. باهي هاك لهنا رجعنا سترينج ما عادش نخدموا بليست. باهي لهنا توا نفس الشيء هذاك باش نعملوه للناس لي تكست اللي عندنا الكل لي تيتر اللي عندنا الكل. استعملنا فاريابل اسمها باج تكست باج تايتل باش نحطوا فيها جوين الوحده ليليمون هذاك. باهي امورنا مليح ثبتوا توا نحطهم ثبتوا هاك تبدلت سترينج نجمو نثبتوا على اي اليمون. باهي لهنا كتبناهم مع بعض حبيت نكتبهم مع بعضهم مثلا معناها الارتيكل كامل نكتبهم مع بعض. عندي التيتر هذا التيتر وهذا التكست نتاعو. لهنا هذايا كلي بوبليسيتي كلي في وسط الباج تتنحى من بعد في ليتاب نتاع داتا بري بروسيس. باهي نحب نثبت تو عندي تو اش معناه عندي ثلاثة تروا ليست نتاع اليو ار ال عندي ليست نتاع التايتل وعندي ليست نتاع لي تكست نتاع تكست نتاع لي زارتيكل لازمنا نلقاهم نفس اللونغور سينو ثم حاجة ما مشيتش. واضح او 144 144 باهي نحبوا نثبتوا مرة أخرى اسكو مقابلين بعضهم ولا شوفوا مثلا اليو ار ال نمرة 97. باهي لازمنا نلقاه تو ندخلوا اليو ار ال هذا لازمنا نلقاوه بريطانيا وفية كورونا ولا شنو هو الزعيم الجديد الزعيم الجديد البريطاني.
باهي نمشي نحطو ليان بريطانيا وفيات كورونا الزعيم الجديد للحقبة العمانية. أمورنا مليك لي زانفورماسيون تاعنا مقابلين بعضهم، جبنا معناها لي دوني من لي باج الكل في السيت هذاكا وحطيناهم في تروا ليست. توا اخر ايتاب شنيا؟ ان لي ليست هذوك تروا ليست اللي عندنا توا باش نعملوا بهم الداتا فريم تاعنا كالعاده. توا import pandas باهي باش نمرجيهم لي ليست الثلاثه اللي عندي full urls page title page text باش نحطهم في وسط ليست، باش نسمي لي كولون نتاعي link title content باش نعمل داتا فريم نافيشيو الداتا فريم تاعنا هايكا عملنا link title content. توا كهو نهبطها CSV فايل وهكاكا عملنا الداتا سيت نتاعنا، عطيتها الباث اللي نحب نسجل فيه في هاو سميتها babnet.csv ونعديها بارامتر في div.tocsv نمشي ونثبت دوسيه هاو .csv نتاعنا. حاسيلو هذه هي خدمتي، ان شاء الله تكون عاونتكم حتى شويه و good luck.